السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ميتسمي ايكونومي جيستيون. اليوم ان شاء الله نحاول نقدم لكم لابارتي الرابعه من درس ديال لي بروفيزيون اللي هي لي كريونس كليون. على بركه الله، دابا نشوفوا شنو كنقصدوا بلا ديبريسياسيون دون كريونس. La dépréciation d'une créance correspond au montant de la créance que l'entreprise risque de ne pas encaisser en raison de. يعني la dépréciation او النقصان ديال لا كريونس ديال واحد المبلغ كنسالوه لواحد كليون ديالنا هو واحد المونطون، واحد المبلغ ما تقدرش تخلص فيه الشركه بسبب شنو؟ لي ديفيكولتي فينونسيير دو كليون، يعني عنده واحد العراقيل ماليه، يعني ما يقدرش يخلصنا، او لا ليتيج اوبوزون لونتربريز اي سون كليون، او لا واحد الصداع، واحد المشكل ما بين الشركه والكليون ديالها. والسبب الثالث هو probabilité de défiance d'un client، يعني واحد الكليون فشل باش يخلص لينا داك المبلغ اللي كنسالو ليه. Le comptable de l'entreprise doit effectuer un certain nombre de travaux pour suivre la situation de la créance dont le recouvrement s'avère difficile. يعني الكونطابل ديال الشركة ضروري عليه يقيد شنو خسر مع شنو هي المبالغ اللي يقدر يخسرها مع لي كليون ديالو. يعني غادي نشوفوا هاد دو شيما هادو. البروميير شيما لو ترانسفير de la créance au compte 342 كليون دو تو او ليتيجيو. يعني فاش كيكون عندنا واحد الكليون كما كتلاحظوا، لو كونت كليون 342 غادي يرجع 342 كليون دو تو او ليتيجيو اللي هو واحد الكليون مشكوك فيه او لا عندنا واحد الصداع معاه. يعني تتكون واحد الكريونس عاديه فاش كنديروا كليون نورمال، ولكن كما كتلاحظوا كنكريديتيو كونت كليون وكنديبيتيو واحد الكونط اخر فاش كنشكو بلي داك الكليون ديالنا يقدر ما يخلصناش او لا يكون عندنا معاه شي صداع، وكنحولوا ديك لا كريونس كترجع للكونط 342. ثاني حاجه من بعد هذا كيتسمى لو روكلاسمون دو كليون. لو روكلاسمون دو كليون بالنسبه ليطاب الثانيه او لا الشيما الثاني كونستاتاسيون دو لا بيرت بروبابل بار لو كونط 6196 اللي هي c'est une charge. DEP اللي كنختصروها في dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des créances de l'actif circulant. تلقاو هذا الكونت في لا كلاس 6. يعني فاش كنلقى واحد لا بروبابيليتي ولا واحد الخساره، شنو كندير؟ كنديبيتي 6196 وكنكريديتي الكونت ديال 3942. ثالثا la régularisation de la provision à la fin de l'exercice suivant. Trois cas peuvent être envisagés. Le premier cas A, soit ajuster la provision en hausse، يعني غادي نلقى la nouvelle provision، يعني انا مثلا كنت داير واحد البروفيزيون داك العام على 2000 درهم، جيت دابا لقيتها ولات 4000، هذا كيتسمى ajustement à la hausse de la provision. يعني غادي نلقى la nouvelle provision كبر من l'ancienne provision، يعني غادي نعاود نفس ليكريتور ديال لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون. غنديبيتي 6196 ونكريديتي 3942. B, soit ajuster la provision en baisse، يعني la nouvelle provision لقيناها صغيرة من l'ancienne provision. مثلا كنت داير واحد لا بروفيزيون داك العام على 4000، جيت لقيتها غير 3000، غادي نديبيتي لو كونت 3942 ونكريديتي 7196 اللي هي reprise. C, soit annuler la provision lorsque la perte est certaine ou surréalise. يعني انا فاش غادي نعرف باللي داك المبلغ اولا ديك لا كريونس ما بقاتش صافي، ما بقيتش غادي نتخلص فيها، شنو غادي ندير؟ اول حاجه شنو غادي ندير؟ غادي نكونستاتي لا بيرت، يعني نكونستاتي ديك الخساره اللي تحت فيها. ثاني حاجه غادي انولي لا بروفيزيون اللي كنت درت. كيفاش؟ انا الا عقلتو في لاباج الاولى اللي كنت وريتكم، راه كنت درت الروكلاسمون فاش رديت كليون 3 4 جوج واحد رديتو الكريدي وطلعت 3 4 جوج 4 اللي هي كليون دو تو او ليتيجيو فاش كنشكو فشي كليون. دابا هاد الكليون هذا صافي راه كلانا، صافي راه ما بقاش، صافي داكشي اللي كنا كنسالو ما بقاش غادي يخلصنا فيه. يعني شنو غادي ندير؟ فاش كنت انا ديبيتي داك الكونت، دابا غادي نعاود نكريديتيه وغادي نديبيتي لا كلاس 6 سي اون شارج، راه بيرت بالنسبه ليا. يعني غادي نكريديتي مونطون تي تي سي 3424 وغادي نديبيتي الكونت ديال 6182 صافي. ومن بعد غادي نديبيتي لا تي في 44 55 ايطا تي في فاكتوري.
من بعد ما ندير هادشي غادي نانولي لا بروفيزيون. كيفاش غادي ندير لانولاسيون دو لا بروفيزيون؟ 3 9 4 2 غادي نديبيتيها كيما كنديرو روبريز. غادي نديبيتي 3 9 4 2 ونكريديتي 7 1 9 6. هذا في الكا فاش غادي يقول ليا باللي راه الكليون دوفوني انسولفابل، يعني ما بقاش غادي يخلصني صافي في ديك لا كريونس اللي كنت كنسالي اللي كنت كنسالو صافي. يعني من بعد ما كنت درت الروكلاسمون شكيت فيه، دابا صافي راه ما بقاش الشك، يعني كلاني صافي. شنو غادي نحيد حتى داك الشك ونحيد لا بروفيزيون اللي كنت درت عليه ونكونستاتي لا بيرت ونقول ليه ها شحال خسرت معاك. يعني باين هادشي. ندوزو يعني من بعد ما وضحنا داكشي بلي كليون بلي كونط شيماتيك، دابا غادي نوضحوه بالجورنال. كما كتشوفوا روكلاسمون دو لا كريونس دو تو، يعني فاش كيكون عندي واحد كليون اوردينير او لا نورمال وكنبغي نردو كليون دو تو ليتيجيو، كما كتلاحظوا هذا هو التريتمون. كنديبيتي 3 4 2 4 وكنكريديتي 3 4 2 1. لو مونطون تي تي سي، يعني واخا تكون تي في كندخلها، يعني تي تي سي غادي ندير المونطون اور تاكس بلس لو مونطون ديال لا تي في باش يعطيني تي تي سي. في الليبي اللي غادي ندير غوكلاسمون دي كليون دوفوني دو تو اون ان. مثلا كليون حميد غادي ندير غوكلاسمون دو كليون حميد اللي ولا دو تو. من بعد غادي عاد من بعد هاد سميتو غادي ندير من بعد هاد الروكلاسمون غادي ندير لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. هاد لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون دائما لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون كتكون اور تاكس. يعني هاد تي تي سي كانت مثلا تي في 20%، ناخذ تي تي سي ناخذ تي تي سي. الا بغيت نحيد منه التي في شنو غادي ندير؟ الا بغيت نحسب المونطون اور تاكس غادي ندير تي تي سي سور 1.2. مزيان. من بعد غادي نديبيتي 6 1 9 6 الا كانت عندي واحد لا بروفيزيون، وغادي نكريديتي 3 9 4 2 وفي الليبيلي ندير لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون سور كليون دو تو. في المونطون غادي ندير لو مونطون دو لا بروفيزيون. من بعد ما غادي ندير هاد لا بروفيزيون هادي في اخر العام كما كنشوفوا كما شفنا لاجيستمون دو لا بروفيزيون، يعني تقدر تطلع تقدر تهبط وتقدر كاع ما تبقاش. مثلا هنا اجيستمون دو لا بروفيزيون اوغمونطاسيون دو لا بروفيزيون كانت 4000 ولا 6000 غادي نديبيتي 6 1 9 6 ونكريديتي 3 9 4 2 نفس التريتمون ديال لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. وغادي ندير ماشي لو مونطون دو لا بروفيزيون، عندي دائما تندير لا ديفيرونس. غندير le montant ديال لا بروفيزيون ديال ان موان لو مونطون ديال لا بروفيزيون ديال ان موان زا، يعني هاد العام موان داك ناقص داك العام. من بعد تقدر تكون عندنا واحد ديمينيسيون دو لا بروفيزيون سور واحد الكليون عاوتاني. يعني غادي الا كانت نقصات، مثلا كنت داير واحد لا بروفيزيون ديال 9000 ولات دايره غير 6000، هذه كتسمى ديمينيسيون دو لا بروفيزيون صافي. غادي نديبيتي 3 9 4 2 ونكريديتي 7 1 9 6 والمونطون دائما كما قلت لكم كندير لا ديفيرونس. غتخرج لكم لا ديفيرونس بالموا. مثلا نعطيكم واحد ليكزومبل. مثلا واحد كليون كنت درت عليه واحد لا بروفيزيون في 2019 ب 4000 درهم. جيت في 2020 لقيت لا بروفيزيون نزلات ولات غير 2000 درهم. كيفاش كنحسبوا لا بروفيزيون؟ لا نوفيل بروفيزيون موان لونسيين بروفيزيون. الا درت 2000 موان 4000 شنو غادي تعطيني موان 2000، يعني ناقص 2000. ولاني في لا كونطابيلتي ما كنديرش ناقص، ما يمكنش ندير الموان. يعني شنو غادي ندير؟ غادي نضربها في ناقص واحد تولي هي 2000. غادي نحط في بلاصه روبريز 2000. شنو كنقول راه نقصات لا بروفيزيون اللي كنت درت على هذا الكليون هذا ب 2000 درهم. كنتمنى هادشي يكون واضح. يعني عندكم ديروا موان تنديروا بلوس، ما عمرك تلقى الموان. من بعد غادي ندوزو لانيلاسيون دي كريونس توتالمون ايريكوفرابل. كليون نون دو تو توتالمون انسولفابل، يعني واحد الكليون كان كليون نورمال ما درناش عليه الروكلاسمون. عقلوا ما درناش عليه الروكلاسمون وجا وما خلص ليناش داكشي اللي خصو يتخلص. شنو غادي ندير؟ غنديبيتي 6 5 8 5 كريونس ديفوني ايريكوفرابل مونطون اور تاكس. فاش كتعطاني تي تي سي نقسم على 1.2، داك اللي لقيت غادي نحطو في اور تاكس، وداكشي اللي بقى فاش غادي ندير تي تي سي موان اور تاكس غادي نحطو لي تاب فيا فاكتوري. بالنسبه للكليون غادي يجمع بالنسبه للكليون هو تي تي سي غنجمع لور تاكس بلس تي في يعطيني تي تي سي. شنو غادي ندير في اللي بلا ندير كليون اوردينير دوفوني توتالمون انسولفابل. الا لاحظتوا هنا في هاد بالنسبه للكليون نون دو توتالمون انسولفابل ما حيدتش اولا ما انوليتش لا بروفيزيون. علاش؟ لانني ما كنتش دايرها اصلا. ما كنديروش فاش ما كتكونش اصلا واحد لا بروفيزيون، يعني جيت ديريكت نيت وقال لي راني ماش نخلصك. ماشي بحال كليون دو توتالمون انسولفابل. كليون دو توتالمون انسولفابل غادي نديبيتي 6 1 8 2 وغادي نديبيتي 44 55
ونكريديتي 3 4 2 4 اللي هي كليون دو تو واللي تيجيو. علاش ما كريديتيتش كليون؟ علاش ما كريديتيتش كليون؟ لان اصلا كنت درت واحد روكلاسمون في الاول الا عقلته، يعني كان كليون رديتو كليون دو تو واللي تيجيو، يعني كونت كليون حيدتو عليهم شحال هادي. من بعد انا ملزوم باش غادي انولي لا بروفيزيون، حيت الا كنتو لاحظتوا راني كنت درت واحد لا بروفيزيون. مادام انا درت الروكلاسمون رديتو كليون دو تو واللي تيجيو، يعني راني شاك فيه وراني درت عليه واحد لا بروفيزيون اللي نقدر نخسرها معاه. يعني شنو غادي ندير؟ غنديبيتي 3 9 4 2 ونكريديتي 7 1 9 6، وغادي ندير في الليبيلي انولاسيون ديال لا بروفيزيون سور كليون دو تو. بالنسبه لانولاسيون غادي لو مونطون ديال غوبريز غندير لا بروفيزيون. ردوا معايا البال، ما نديروش لا ديفيرونس، ما نديروش لا نوفيل موا لونسيين، لا غادي نحسب اخر بروفيزيون. مثلا انا في 2014 غادي ندير لا بروفيزيون ديال 2014، ما نديرش لا ديفيرونس، ما نديرش ديال 2014 ناقص 13، ندير ديال 2014. هذه هي لانولاسيون، ماشي بحال لوغمونطاسيون او لا بيس. وصلنا الى نهايه الفيديو، كنشكركم بزاف وكنتمنى منكم تدعمونا وديروا لنا اشتراك القناه. كاين اللي باقي غادي يكون عنده شويه ديال الغموض، ولكن هذا الغموض ان شاء الله نحاولوا نحيدوه. كيفاش غادي نحيدوه؟ غادي نحاولوا ندير لكم واحد اكزرسيس غادي تلقاه في لا ديسكريبسيون، واحد الاكزرسيس اللي هو مشروح مزيان وفيه جميع الحالات اللي كنا شفنا، يعني جميع الحالات اللي غادي اللي شفنا غادي تلقاوهم. الى هنا كنشكركم بزاف، شكرا لكم، والى اللقاء الى حلقه اخرى ان شاء الله. ما تنساوش التمرين كاين في لا ديسكريبسيون. شكرا لكم.